السلام عليكم. اليوم نروحوا للولاية تاع جيجل لنقف على الزيارة نتاع والي ولاية جيجل الى موقع المشروع نتاع المستشفى الجامعي الجديد بجيجل في اعالي مدينة جيجل. اذا نخليكم تتابعوا الفيديو نتاع هذه الزيارة نتاع المشروع هذا نتاع اذا مستشفى نتاع 240 سرير بمدينة جيجل، والسلام عليكم. What?